المفاجأة اللي صارت بزيارة المنتخب إلى سيد مقتدى هي أنه سيد مقتدى يصيح لاعب المنتخب قوقية ويقول له تعال قوقية، أني عندي ساعتي أريد أهدي لك إياها. شوفوا هاي ايش قد صارت إلها قيمة، ساعة لابسها سيد مقتدى انطاها إلى قوقية، طبعا أبو فلح يستاهل، انطاها إياه فورا وصلت إلى 5 شدات. وأكو واحد من المستثمرين والله العظيم والله العظيم والله العظيم خابرني قال لي قحطان إذا عندك تواصل ويا قوقية قل له أني أنطيه 750، مو 5 شدات، أنطيه 7 شدات ونص والله العظيم. وتواصلوا وياه وقال لهم ما بيعها ما بيعها، هسه لو ينطوني $1,000,000 ما بيعها للأمانة. شوف لما تنطي شيء من قلبك، هو هذا اللي أنا أقصده. هذول الشباب ما راحوا السيد مقتدى يدورون قياعين، ما دوروا رئيس وزراء ينطيهم قياعين، ما دوروا رئيس برلمان يوزع لهم فلوس، ولا راحوا الزعيم ينحسبون عليه وبعدين يظلون الناس تحكي عليهم ونجاحهم وهذا يروح ببلاش. راحوا إلى سيد مقتدى اللي قال لهم ألف مبارك إلكم خليجي 25 العربي.